هذه هي la recette اللي حتنسيك في كامل les recettes اللي تعرفيهم تاع الخبز المحشي. بزاف بنينه، عجينه خفيفة وحشو بنين بزاف. قد ما نقول لك بنينه ماشي حنقدر نلحق لك صح البنه ديالو. نبداو la recette ونبداو بسم الله. كاس ما دافي، مغرفه سكر، مغرفه بودره الحليب ومغرفه خميره، خلطتهم، نص كاس زيت، خلطت مليح وبديت نطم بالفارينه مع الملح اللي درت ثلث ملعقة. كي تحصلت على عجينه طرية mais ما تلصقش في اليد، عجنتها 5 دقائق، عاودت غطيتها وخليتها تختمر حتى يتضاعف حجمها. كنت قطعت الدجاج مكعبات صغيره، زدت له les épices، 2 ملاعق زيت مع ملعقة خل، مارينيتو وخليته يرتاح. بالنسبة la sauce tomate كنت حضرتها من قبل، كانت عندي واجدة في الدار. كي مارينا الدجاج قليته ورجعت la pâte تاعي اللي كانت خمرت، حبت لها الاختمار وقسمتها على 8 كويرات وبديت بالاولانيه، فتحتها بهذه الطريقه، فتحوها رقيقه قريب كيما البيتزا، درت لها la sauce tomate، الدجاج، جبن ابيض وجبن مبشور، وغلقتها بهذه الطريقه. شغل تطويوها بهذه الطريقة وزيروا عليها في الوسط، لويوها، درت لها، شوفوا هكا غلقوها بهذه الطريقه، درت لها البيض من الفوقه، حبه زيتون، ودخلتها مباشرة للفرن على 200 درجه. كي تطيب من تحت حمروها من الفوق وتتحصلوا على اروع خبيزات محشيين، تقدروا même تدوهم كلمجه للاطفال، وبصحتكم.